سلطة اقتصادية وصحيه، ماشي ضروري فلوس بزاف باش ناكلو صحي. طويجين كيجي ما شاء الله معلك، طبيله صحية واقتصادية وخفيفة على المعده، ما شاء الله كلشي زوين، كلشي صحي، حتى حاجة ما كضرنا هنايا. خذوا على حساب احتياجكم. وعليكم احبابي، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دوزتوا النهار الاول في رمضان مزيان. المهم انا لا شاركت معكم الطويلة، غنحاول كل نهار نصور لكم الطبيله ونلوحها لكم مع 11 بحال ديما كيف وعدتكم في انستغرام. المهم نتمنى انني نلقى التفاعل مزيان ان شاء الله، تخليو لي التعاليق ديالكم الزوينة، واللي ما ديرش abonner يديرها ليا. المهم انا غنحاول نشارك معكم الطبيله ديال اليوم بسيطة، نحاول ندير فيها كل شيء صحي ما امكن باش الناس تستافد. الناس اللي دايرة عجز السعرات ولا صيام متقطع حاولوا تاخذوا منها اللي يفيدكم، والناس اللي بغات تحافظ على صحتها حتى هي علاش لا، راه مزيان ناكلوا شي حاجة اللي صحية. المهم بلا ما نطول عليكم وندوزو نوجدوا الطبيله ديالنا. اول حاجة غنبداو بها هي الطاجين ديال la dinde اللي هو الطبق الرئيسي في الطبيله ديال اليوم. كندير البصله كتسوطا بلا زيت بلا والو حتى كتكراميليزا، كنزيد sauce tomate، المعدنوس اللي قطعته، كنزيد شوية ديال البزار، تحميره، سكينجبير، قزبر مجفف، وشوية ديال الخرقوم والملحه فقط. ما تكثروش نهائيا العصرية، ديروا غير شوية. صافي هنايا عندي الكفتة ديال la dinde اللي طحناها في الدار، ما فيها لا شحمه لا حتى شي حاجة. انا كنقولها هكا ماشي على الناس ديال الصيام متقطع، وانما الناس اللي دايرين عجز السعرات في حالي. صافي هنايا راكم عارفين les calories دابا خصنا ضروري نحسبوهم. صافي هنايا الطاجين ديالي كنزيد عليه الكريمة ونخليه يتعلك، هذا غير كيوجد. هذا هو الخبز ديال اليوم. الا بغيتو نشاركو معاكم راه déjà مشاركة معاكم في انستغرام، الا بغيتو نشاركو معاكم في فيديو في يوتيوب نشاركو معاكم. صافي هنايا عندي الصلصه اللي درت فيها yaourt nature، شوية ديال المايونيز، مليحة، بزار، زيت الزيتون والثومه، وكنطحن كلشي. هذه هي الصلصه اللي غنديرو في ال salade ديالنا ان شاء الله. عرفتوا راه كتجي بنينه، بسيطة وبنينه بزاف، بنينه بزاف. ضروري ديروا salade ولا شوربة في الطابله ديالكم. هنايا عندي فلفله اللي قطعتها ودخلتها ال air fryer من بعد ما رشيتها بالزيت. بطاطا حتى هي كنسلقها نص سلقه، ضروري عادة كندخلها ال air fryer من بعد ما كنرش عليها الزيت نخليها تشوى. هنا عندي les pâtes سلقتها مزيان، les pâtes complètes طبعا. صافي كنزيد عليها الصوص والطون وال maïs، ما تكثروش غير ال maïs، الطون ديروا شحال ما بغيتو. صافي هنايا عندي خيزو اللي حكيتو في ال hachoir، طحنتو عفوا. صافي زدت عليه حبه ديال الليمون، ما تكثروش الفواكه، شوية ديال العسل، ما تكثروش حتى العسل، ردوا البال من النشويات والسكريات. صافي هنايا خديت بطاطا من بعد ما تشواج، زدت عليها ديك الصلصه، شوية ديال الزعتر كيتماشى مع البطاطا بزاف، كيخليها تجي بنينه. صافي كنحرك مزيان. هنا في ال plat كندير اول حاجة هي الخس، بعد ما كنغسلو كنشفو، وكنزيد الخضرة كنستفها. اي حاجة تتعجبكم ديروها في هاد ال salade، راه كتجي بنينه، كتجي بنينه بزاف، خصوصا مع ديك الصوص كتبنن اي حاجة، واخا تكون ما كتاكلوش الحاجة تاكلوها. صافي هنايا استفت كلشي، les pâtes كثرتها على قبل ولدي حيت ولدي كيحماق عليها. صافي هنا زدت البروتين، زدت البيض، الصوص اللي بقات درتها من الفوق تماهي فوق les pâtes. هادي عندي حسوه ديال الذرة، الا بغيتوها نشاركها معاكم. انا قلت راه شي حوايج ما بغيتش نطول عليكم la vidéo، قلت راه تعرفوا لهم، بغيتو نشاركها معاكم، راه كتجي حتى هي بنينه بزاف. ها هي la salade ديالنا وجدتها، عرفتوا راه كتجي بنينه واخا اقتصادية، عرفتي تجي واعرة. صافي هذه هي الطبيله ديالنا المتواضعة ديال اليوم. الا عجباتكم خليو لي الراي ديالكم في التعاليق وقولوا لي واش نكملوا في هذه السلسلة ديال الصحي، وما تنساوش تخليو لي abonner في la page، وبالصحه والراحة.